طريقة قوية كتير لعلاج السعال وطرد البلغم وفتح الشعب الهوائية بهالجو الطقس اللي هو هلا تغيير الجو، فبالتالي رح يصير في زكام ورح يصير عندك سعل كتير وهالقصص هيدي كلها بسبب تغيير الطقس. حطوا عندكم. بنجيب فجلة ضخمة شوي هيك هالقد كبيرة، نحفرها من قلبها ومنقورها على الداير، تمام؟ وبنحط بقلبها معلقة سكر وبنحطها بكباية لتاني يوم، 8 ساعات رح ينزل منها مي. بنطحن قرنفل 3 حبات وبنحطهم عليهم، بنخلطهم مع بعضهم وبنشربهم. بتكرروا العملية هذه 3 أيام، تمام؟ يوميا مرتين. وادعوا لي، يعطيكم العافية.